عزوز سلامتانا تقبلوا نايزا يوتيوب channel تعزبتي كمي تصنحوا نزقوان زدلنا يم زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركز بولو حبريتاتات ناويتو مستصعنو اقديمو ملقت ويدما نوتيفيكيشن نخبصحكم زيناتات بوان نختكتاتلون نايزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع يترسعوم هيلاري كلينتون بأبالات بايتو نزقومت ممرمريت كوجلم أبزهابتو مجلتي بزعبا جبنات جيفري إبستين اندو كم زينة برا حبيرام أبالات أبايتو أمريكان بريزيدنت دونالد ترامبون بزعبا مس إبستين زنابرم حلوف ركب كحات وتحساسي بالام أزات صحفيت قدات أمريكا نبر دحرتي نقدات إبستين مس زمرمر شماغل كونغرس أبعصو معصو نساعتات زتخيد ركب حق وطيا كرئ دلي اكتبت سامي علم بعالبيتا بيل كلينتون نلو معرب مسكرنتو خب مخانون تقليت لهم ازوم مصامرتي فلما نصاوعيت اتشماغلم كونغرس بوليتيكاو دراخا لو بمبال نصيقوم كوان تنبرو نحطو كونغرس منصاق بنعقد كخصص سلازخل اموداتا مسكرنتهم كبو تسماميعو مالهم سدرا بيت كلينتون ترامبن مس إبستين زتاساسر بدل كم زي فصوم يوم زمقتوم بتوسخي ابو امبر جيمس كومر بزعبات مرمرا اقدست حطوتات بمحتاتون بزعبات نسا كمرمرا لو متبلو قدات مسممعني إدالام نزي أدنيقيو اتحاكي وطيو كرئي زدل دحر مبال اتقال محتت نوح انتدقاقا من منبارو تقي سلام هيلاري اتوم ريبابليكاوان ابالات شماقلم بزعبا إبستين ويناي قبنات مشارختوم جيسلاين ماكسويل نخالو سباتون زي محتاتوم كمز نقفتوم حبيرام بعال بيتا كلينتون بزعبا قبنات إبستين افلوتو كم زي بولون ركبوم قدم 10 عامت كمز تقارت اني قليسوم ركبوم كابريزدانت مسأل قسم ابزنت فوم زنابر السرحات كبريز اناي كمز فتران مسوم رخابو كمز تعسوني قليسوم هيلاري كلينتون قدمتني حموس ركبا مسابالات كونغرس ابي كساب زكفلتو صحف بزعبا قبناو نطفتاتهم اندو اينبرن نيلام مس إبستين ترخبنا كم نفلت زذكرو يبلين اب نفاريتو تسقيله وين اب دسيتو غزو خنا ابيات صحفتو بصحي يفلطن نززو سخلو يبلين نيلام قصيلا اتوم مرمرتي شماغله كونغرس اتسمو اب سندات إبستين ترقحي زلو ترامب بمحلا مسكرنوت نخب كصوعو كم زلو مونه تحساسيبام اسمات سدرا بيت كلينتون اب تسند بزح غزي يرم انت خنا اب بمليونات قصر سندات اسمات كم صحفو مالت اب بدل تساتيف كمالت كم زي كونه كيلاتات حقيه تنققم هيلاري اب عصو معصو مس ابالات كونغرس جبرت تركب زر سري لحقو دحرموصوم اتبح مسابوتو مسكرنت نحصير غزي تقاريصو نيرو اب تشماغ لزنبرو ديمقراسياويان اتي بابال كونغرس كولورادو لورن بوبرت زتوسد سلي مولو بمولو انصار حقتات يلومالوم بوبرت اتسلي قال محتت قدم مجمارو زتوسد مخانون نمعخنات زين حبيرالم اتوم ابالات بايتون هيلاري انت عينت حتوتات كم زقربولا زاغيدا يغلصون زلوم اتركب حدش نجر زينبرو غزي زباخن منبارو غنغليصوم اللوم حال غازيطنياتات تهاوهو كمي كم زنبرن مفلات بزو حتوتات كوان تقربوم ابتش ماغله زنبر ابال بايتو روبرت كاب ديمقراسيوان غنا نابزر زراتو كاتو ايدلين حزبي هيلاري كلينتون زهابتو مسكرنت كي تقرارصم بمولو اوشت 24 ساعات كريو كم زدلي غليصوم بتوسخي ترامب نابتوم ابالات بايتو قريبو مسكرنتو كبون طليبلوم ابز حلفسومن اب برلين مسمع قناتينا ابز جبرتو قال محتت نحبو نجر يبلنا ازوم سندات مولو بمولو كزرغحو دغاغيمنا صوعينا نايلانيرام هيلاري مس إبستين ترخيبا كم زي تفلطن مس ماكسويل جن اب حيدت اغاطاميتات كم زترخبت ابراهام ماكسويل اب كتش عسرتن اب نيويورك ابز تخيد مرعا تشيلسي غالوم ترخيبا نيرام اب تግራይ ንውሳነ ቦርድ መረጻ ኢትዮጵያ ዝቃወም ሰላማዊ ሰልፊ ካይዳሎም ቦርድ መረጻ ኢትዮጵያ ኣብተን ካብ ክልል ኣምሓራ ሕቶ ይግባእ ንዝለዓለለን ኣብ ትሕቲ ምምሕዳር ክልል ትግራይ ዝነበራ ሰፋሕቲ ከባቢታትም ካብ ግዚያዊ ምምሕዳር ትኽልል ወፃኢ ኮይነን ንባይቶ ተወከልቲ ህዝቢ መረጻ ከካይዳ ምውሳኑ ኣብ ዝቕነ ከም ዘፍለጠ ይዝከር እዚ ውሳነ ብወገን ትግራይ ሰፊሕ ቁጣዕን ተቃውሞ ዘሰዓበ ኮይኑ ሎማ ዓርብ ድማ ኣብ መላእ ትግራይ ዝተጸውዑ ህዝባዊ ሰልፍታት ተቃውሞታት ይካየዳሎም ቦርዱ መረጻ 22 2018 ዓመተ ምህረት ኣቆጻጽራ ገዝ زرزر كللات ابياتاتن مرصا علاو ابز غبرلو وان اتن حموش خللات مرصا زبلن حمورا عدره مصم صلمتي كرومن اوفلان كمون رايا علاماتان مخاننا فليطو نيروم بزو سانا اب تግራይ ሰፊሕ ቁጣዕ ድሕር ምልዓሉም ባቱ ጌታቸው ረዳ ዝምራሕ ፓርቲ ስምረት ናብ ላዕለዋይ ቤት ፍርድ ፌደራል ክስ ብምቕራቡም እቲ ውሳነ ንግዚኡ ተኣጊድሎም አቶ ጌታቸው ትማል 26 ለካቲት ማሕበራዊ መራኸባ ብዘርግሖ ሓበሬታ በኽልቲኡ ሸነኽ ዝቐርብ ምጉት ክሳብ ዝውዳም ውሳነ ተኸሳስ ቦርድ መረፃ ንግዚኡ ተኣጊዱ ክጸንሕን ሰለስተ ደያኑ ውሳነ ከም ዝሕለፉ የመልከትም እቲ ቤት ፍርድ ኣብ ዝሕለፉ ትእዛዝ ሃገራዊ ቦርድ መረፃነት ክሳ መልኪቱ ብወግዕ መልሲ ከብን ደጋፍ መርትዖታት ክቐርብን ከምኡውን መፀዋዕታታት ክጽሓፈሎም መምርሒ ይብሎም
نابتخالي زينا مسن سجر أمريكا وتكال أبزغ ورحي أمانغو حواحات منجست فيدرالين قنصق لعل كم زغلات انكيغوم نفت آمتات قجت زتنتن كريتيكال تريتسم أبزو زرقو حسب في حساب أبو وتهدر وطري أبزل على درجة كم زبط حقالي تلوم أتى انستيتيوت حيلتات نابدوات كبايبتات تقراي زغرب منجست فيدرال أبزغ ورحي أبلع الحواحات متكعت خكايد كم زغلا ملكي تلوم كلت يوم حيلتات سفيح وتهدر ومدلواتي يقبرو كم زلو أتى انستيتيوت كرم حادثومون أبزو صوت أبزاب كم زغالت زكريوم أبت مستقراي زداو خبابيتات عفارنا محارن نحد حدوم تفاتيتهم زلو حيلتات فيدرالن حوحاتن أبقونتهم اتاوم زي ترف مخانون أت انستيتيوتا ملغيت لهم أت انستيتيوتا موداتا معراف زلو وطري انت فنجيروم بغدت تايخون بتزاوري أمانغو إتبيان إرتران كينات كل على مخانونات انكيغوم كلتين هاجرات أبدوا خبابيتات عبيت وتهدراو مدلواتي قبرا كم زلوا اتتصابصابي تقسم بغندو بخلل تقراينا محارن عفارن سراويت إرتران بكلل تقراي آتيوم مسعود قات تقراي حابيرو ينقسقس هالون إلوم أبتتصابصاب كينات أمانغو إتبيان إرتران انت تبقيسوم كم سعود عربن حبرات إمارات عربن زعام السلا هاجرات وشمت عرب إذن كم زأتواونا تنكيقلهم بتوسخ مسيت بيا أوت رزلا جبتن أبت زوبات تشمي مازلا إسرائيل تالقام اتواون زي ترف مخانونا ملكيتلهم أمودات ساعات زلو وتريك ترف انت زي كيلوم إسرائيل حبرات إمارات عربن بوغان إتبيا كسلفان كلوان سعود عربن جبتن دما بوغان إرترا كسلفان مخانونا تنبيهلهم أزن هاجرات أبكينا سوداني ساتفا مهلوان نتسكفتاتات زل علي قبرو قبل قليت لهم بفلاي كونات سودان أبز قرب أوان مسيت بيا زتا أساسر كوينو ممتو دمام أتا انستيتيوت حابير يركبالهم بتخالي وجن إثيوبيان إرتران سراويت نابدوات هتسجعنا لو بزبل أبزقنا عتوب متنقطع زحزت أبز زرقي حزنا برا بلومبرغ أبقدا إثيوبيان إرتران حدش حبريت على وغير لهم أتو قدا مس بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب زت حزون كين لهم أتو بلومبرغ زوت أبز إثيوبيان إرتران أبكينات كأتوام نايم زرراب أوانو حجي قبل دما ملاخيت لهم ترامب أب عالم زنبر خوينات دو أبيلي بزبل زلعلو أجندم أقومون كقبرز خلاقات أمي كونتات إثيوبيان إرتران مفتح مسكالي قبلون أملاخيتي ركبن نابتناي موداتا زينا مسن سجر بليتي تتصبي زي تجبرلو خوينات أبدوباو سيات ولعلهم باكستان أفغانستان كلتين هاجرات مولو خوينات بمواج أبدوبات وقات كايدا زلوا خوينان باكستان بنفرتي وانا قتما أفغانستان كابول تدبدبالام باكستان أوانا قتما أفغانستان كابولن ناي طالبان منفساو تكال كاندهارن تتصبي زي تجبرلو كبي دبداب نفرتي كابليتات حزاز قصلت كوينام منجست أفغانستان بوغنوم أبلع طالبان خوينات أويجلهم صبصابات مرخب تحفاشات كم زملختو ناي باكستان نفرت وجه لهم ليتيم نا أفغانستان كلا عيرت حسن بمأتاو حالة دبداب أب كابول كم زورة داي تقليت وظلم قدم حجي باكستان أب كباب دوبات زتو السنة متقعتات تفنو زنبرت كوينام نا لهم ليتي فلوس قبرقنام نا أفغانستان نا بوليتيكا مأخل أبزخونة كابولن نا طالبان لعلوت مرحتي زغمت لام كان دهارن زنت أطرح حالة دبداب نفرتي مكياد مجمارايوم أزت أكبر أبلع الحانت العلاوي تهاجر زتفت أما وراري بزبل طالبان زأوجه خوينم طالبان أفغانستان كابزق وزات أرلو ختشان إسران حدانات حيزم أما خلت هاجر استراتيجيكا وختماتاتم كم ززا مسألة حال متقعتا أير تفت إمو أيفلت بمبال مولو خنات أو يجلوم مرخب تحفاشات كم زبلو أنت خوينم مجلس باكستان نزمت قعت بهند بزفت أمو كم زي كوني قلصام أبلع لينا أفغانستان طالبان كنات مواجه صعبي لنا لوام نابز خبير سقومتي زدفا فوق عند مخنات دمام TTP زتبها لعطو قجلة يبلام باكستان TTP بزبل صواع حدا قجلم أمريت أفغانستان معقوب رخيبو سلام كلي إنك تبل تقلصم أبلع لي بولاوس باكستان نطوهان زيقاتات نقتلاتي فتسميو زتبها للعطو قجلة TTP زسلطنون زعطوان دما أب أفغانستان زركب منقست طالبان مخانو دما تقلصم منقست طالبان نزوم عطوقات ناو الدبيل خليالو بزبل باكستان بمقلاصة أب حالو وتركم زتصنحون مع خناتين حبيرنا لوام نزي سيعبو أبدوبات بزكياد وسنات متقعتات تحصيرو زتصنحم ناي كلتين هاجرات وطري ناب حالو وطر بممراح بليت دما تبارع لهم كم تصبصاو الجزيرة انتدا خوينم ممحدار طالبان باكستان زوردتلو متقعتي أدوات أميرو كم زي تعذبو يقلصم داغما متقعت خفيتون كونات كم زتولع قليصلهم ميسر مكلخل أفغانستان حيلتات تبلع الوتادر بوتاتات باكستان عصفاو قبر ملسي وسدو كبلون أوجلهم بتخالي وغندما أبدوات وق تخفيتي ركبالهم أبدراند أبزفلت أكاتا عين كلتين هاجرات دوبات حيلتات طالبان كبتا أزوار تتقيمهم أبلع لنا باكستان مع عسكر سراويت كبير متقعتا وريدو مالهم أمريكا قريفاتو زوتات زمناوي أزوارات كيترفو طالبان نابدوبات بمنقسقاس كتقملو كم زجمري تحبير زلهم مرحة طالبان بليتي أبزوت ومجلتي نحنا مرحة
ኣፍጋኒስታን ታሊባኒና ንሕና ሓያል ሃገር ኣሜሪካ ዝሰዓርና ኢና ዶብና ሰጊሩ ወራሪ መጺና ኣሎ ውፈሩ ዝብል ጻውዒ ተቕሪቦም ኣለው እዚ ናይ ፓኪስታን ኣፍጋኒስታንን ኩናት ካብ ዶባት ክልቴን ሃገራት ብዝሓለፈ መላእ ዞባ ደቡብ ኤስያ ናብ ከቢድ ወጥሪ ከይሸምሙ ድማ ተሰጊኢሎም ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ፓኪስታን ኣፍጋኒስታንን ኣብ ሓያል ኩናት ከም ዘለዋውን መራኸብቲ ሓፋሻት እናጸብጸባያን ዝርከባ እምባርከስ ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደልኒ ሓበሬታ ዝመስል ነይሩ ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንራኸብ ሰላም